يعني هذا سريع 65، مو 65، هذا طبعا 67,000 كامل، 67,000 حاسبينه ب1.5 مليون. هذا واحد. مشينا خلينا نروح نشوف المولدات والمحولات. 350 مليون المحولة ام الالف 350 يا عمي، ما صايرة حسين، ما صايرة. يعني سعرها هي شد، يعني خل هي وربطها حتى تاخذ لها 20 مليون، مو 350. الله اكبر. لو نجي للمولد، هذا مولد 600 مليون. ايه 600 مولد، الله لا يوفقكم والله. يعني هو هذا المولد سعره 60 مليون، ماخذين 600، 10 اضعاف. شنو صناعة ما ادري من جايبين. ايوه.